يطبل للفساد، يريدون من الريف أن يركعوه، يريدون من الريف أن تأتي بطريق الخليج وتغتصب نساءنا وتغتصب أطفالنا. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. ثم يقولون الله أكبر. إذن هل المساجد لله من المخزن؟ لو كانت له الجرأة ويدعي نفسه إيمان لقال كلمة الحق، لا نريد تملقا. أعلم ما أعلم وأعلم منك، أعلم منك، أعلم منك. خي ناصر، كمل خي ناصر. دعوه. أقول لك ما قاله عمر رضي الله عنه، قال إن رأيتم مني اعوجاجا فقوموني. هذا أمير المؤمنين رضي الله عنه. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل. الله أكبر. هذا ما روي في كتب السنة. دعك من الجهل. والله ثم بالله لولا غيرتنا على كرامة المطر ولولا حرصنا على عرض نسائنا لما تواجدنا اليوم لفضح هؤلاء. الفتنة هلكنا بالفتنة. ما معنى الفتنة؟ ومعظم الشباب لا يشدون قوتهم. معظم الشباب هشروا ثم جزء كلمات يقول لك الفتنة. أي فتنة من العري على التلفاز، أي فتنة مواسيم بملابس عارية بأجسام عارية على قنوات دولة تحسب نفسها دولة إسلامية. لا أبدا، لن نصبر ولن نرجع إلى دين الله. خطبة علاش؟ لأن المخابرات اتفقوا اليوم كلهم بس حيث الله سبحانه وتعالى جعل من هذا الحراك الشعبي عظيما مباركا مقدسا. لماذا؟ لأننا نطالب بأبسط حقوق العيش الكريم. فيأتينا دجال كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أخوف ما أخاف على أمتي أئمة مضلين. ها هم كأنهم الإخوة. عمر بن الخطاب أمير المؤمنين كانت تخشى منه الشياطين ولم تكن تستطيع هذه الشياطين. وكان كيقول إذا رأيتم مني اعوجاجا، كان يقول إذا رأيتم مني اعوجاجا فقوموني. ولا يمنع سرنا على نهج أمير المؤمنين. رأينا منه اعوجاجا، وكان رأينا منه اعوجاجا، فكان يعطي وهي وزارة المافيا. فريد وكان يقول: شوف عرفتي والله لا أخشى في الله لومة لائم. ليش؟ أريد مرضاة الله ولا مرضاة اعتقلوني، اقتلوني، اذبحوني، لا أخاف. ولكن كل ما هنالك، ولكن فقط كرسالة. عرفتوا شنو دار هذا؟ أولا للفتوى شروط، للفتوى وضعها الشرع شروط. فكان يفتي يتفق مع المخزن لاغتصاب نسائنا ومحاصرة شبابنا من أجل اعتقالهم باسم الدين، والدين براء منهم. فالدين
أتى من أجل محاربة الفساد والطغيان، ونحن على نهج أجدادنا. حفظكم الله ورعاكم. الفتنة نار فاتو غسي ويمشي سوا الفتنة